حسون ايوه يا عمي بالحاصل متأجل والله ما معاه. حسن هناك حتلاقيه. هذا جنون. انت بتضرب ناس مدنيين ما لهمش دعوه في قصص، لا لهم في مقام ولا لهم في حاجه، قاعدين اطفال والله اطفال والله اطفال والله صاحبيه البنت والله بيلعب مع بعض كل يوم. قاعدين اشلاء تحت جزئين جنبهم الجزء هان الاولاد هان. هانا؟ الاولاد هان. لا في صلر ولا في باكر. اللي صار ضارب ما شفنا له صواريخ نازله علينا واحنا امنين قاعدين. عندنا هنا خيم ورا وعندنا هنا ناس نازحين في الحواصل وعندنا هنا بيجا مش اكثر من 10 عائلات هان. الان عندنا تقريبا 20 شهيد او 25 شهيد تحت. انا الحين اصحابي قاعدين احنا ايش دخلنا؟ احنا غزنا اليوم خفنا احنا وين البنات؟ هات البنات هات البنات خذوا عاملين هذه عند امها قالوا شافوه عند امها هني وتسكين